السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انتم في قناة آن إراكي تكنولوجي. اليوم الشرح راح نعلمكم كيفية وضع ظل خلف الكتابة في الفوتوشوب. نختار برنامج PicsArt، هذا هو البرنامج PicsArt. طريقة كلش سهلة، لا يحتاج الواحد فقط الظل، لأن بعض الصور ما بيها مكان للكتابة. اختار هذا الخيار، اي صورة عندك انت ما تريدها، او مو الا ما تريدها، مو شرط ما تريدها. فقط تختار هذا الخيار للتعديل، اي لون مثلا احمر، راح نلون هذا كله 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 كلش. تتأكد من الزوايا أهم شي المنتصف صح. حفظ الصورة، زين اختار لنا صورة على مود أعلمكم شلون نضبطها. مثلا فقط تختار إضافة صورة، وهي هي الصورة، وأنت تتحكم بالضوء. مثلا وتكتب عليه اللي شي يعجبك. مثلا احنا نكتب هم نختار اللون ونخليه أبيض أحسن. زغل الكتابة هاي كيل، وانت بكيفك تختار الألوان. فقط هاي الطريقة. لا تنسوا المشاركة واللايك. كانت معاكم قناة آن إراكي تكنولوجي.